وكان للمصطفى أصبحت وكرم محمد أحمد محمود سليمان ورسول الله ورسول الله والفاتح حاضر وعاقب الأنبياء والمغفرات والله من الظلم رسول الله موي أول وآخر وخاتم الأنبياء وخير بعد الرحيم رسول الله له رؤوف جبار مزمل ثيابي مدثر نقيب لنظرة الأمم من رسول الله عظيم طه وياسين نبي الملائكة معناه عرب آباء ولسني كنت يا رسول الله إنني مقدم من رسول الله مقيم سنتي وعبد الله له السراج والنور لسائر الأمم من رسول الله والنجم والقمر شمس سيد له وسيد المنير مصباح في ظلمه من رسول الله له رشيد ومصاد خبير بر مذكر مبلغ ميسر الهمم من رسول الله فالمين مبصر متين عتيق ذو بصر له البشير والنذير سائر الأمم حبك يا رسول الله إنني مقدم لبي والمكي مدني عربي حجاز تهامي نكيان توامي حبك يا رسول الله التقي والوفي سفي والولي مولى الأمين حبيب الله كتدمي من رسول الله ممون مؤتمن طيب وطهور وطاهر حسيب وشاكر نعمه من رسول الله الشكور والشايع الناسه والسائر والمسلم الدهاك والشافع الأمم من رسول الله من رسول من رسول للأمم سيد المختار سبايني وعيد الحليم مختار والمصطفى كم تدوي مختار سيد المختار سبايني وعيد الحليم المختار موسى تلندو والمصطفى موسى تلندو والمخلص المصوم موسى تلندو كبك يا رسول الله نبي مقدمك المصوم من رسول الله الهادي من رسول الله إلى القيم من رسول الله وزنة الوجه من رسول الله هدى من رسول الله له العفو من رسول الله وزنة الوجه من رسول الله هدى الليل عفو من رسول الله السفور والعطوف مقدس كلمه كبك يا رسول الله إنني معك سيدنا سيد المتصبين قرآن ونيف خليفة الخليل المكين والصفوة والصادق الكريم سبعي سفر سفر الآن والصائب العود والمسكوت في الكلام من رسول الله
الله وصائب المقام المعبود في الكرم كما يا رسول الله نبي محمد تاتي بنا كما رسول الله نبي محمد جل محمد فقلنا وصائب المعجزات صائب اللواء مفاتيح الجنة نعيم سنيان رسول الله رسول وخيرة الله وخيرة الأمم من رسول الله علامة اليقين علامة اليقين من رسول الله علامة اليقين من رسول الله روح القدس له ورحمة العالمين عمل كل مدينة العلم والوسطى من القوة هدية الله والحمد لله كرامه من رسول الله وقيم كامل إكمال وزهور وقوي سيد المخلوق كل يمين من رسول الله كريم الله له نسير وناسي ومامي كبك يا رسول الله سنفرنا وجل المظلوم السير المظلوم السير وسايد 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 المشهور والمدعي لله في القدم من رسول الله كبك يا رسول الله نبينا ما قلت من رسول الله له شهيد مجيب مكرم مجاب كريم ذو قوة مكانة الأمام من رسول الله له المكين له المتين له المتين ذو بين موصول ذو همة والعز في القدم ذو فضل مطيع مطاع ذو قوة قدم والسد له قيس لذي اليمين قوس له قياس صراط والمستقيم نعمة الله ذو الجلال والكرم صراط الله له وسيف الله له وحزب الله له أجير ذو الإمام من رسول الله والمتبع المتقى والمتبع المتقى الشفيع ذو كفيل مشفع الصديق وقائد الأمم من رسول الله من رسول من رسول من رسول وكر الشفيق مقيم والأمم من رسول الله سترد من مايمر صدق والمطار نسير موكل شفيع مقيم الأمم من رسول من رسول من رسول
yàlla na ko tàggat